عطاوش سامو هنا؟ عطاو 26. عطاو 26 كور كله. كاينين ثلاثة اناثي والباقي ذكور. شحال دار لك؟ 23 26. هذا واش سامو؟ 27. 27. بدا فيه الكور. كور كامل. هذاك دا قال لك هذاك 70. علاه 26 فاهمين؟ ايه. 28. خلاص ها هو هذاك يخلص. الله ينبه. 27 كورة. 24 ونص. 24 قرب الساعة. ولا قريب ننساه. واش غندير به؟ يا مشكلة غم ولا غمنا. ولا ياسين. ولا العم هشام اللي بدا يدير. والله يا راجل انا نهضر معاك. ما خير الخرفان تاعنا اللي في الدار هذوك الصغار والله هذا. نهضر معاك انا تا ياكل في الملفه يا صاحبي، ياكل في الشعيرة يا صاحبي، يضرب في الشعير والمخاله. شوف يضرب الصوجه لاباس به. راه تراه هذاك المقران هذاك. السلام عليكم. واش سامو هنا؟ واش سامو هنا؟ 27. 20. ما ربي الحي. إذا ما بعت لك هذا ولا قرصك على ربي. هذه وهذا عطوني بها 35 35. لا جبنا 32. بيهم لي ب 50 32 ونص. الله يربح. قال كما ب 33. الله يربح. شنو؟ الله يفتح عليك. امين امين. 33 ربي يفتح علينا وعليك. امين. ربي يبارك بصح ما شاء الله. ربي يبارك بصح ما شاء الله. هذه لا هذه ربي يبارك. والله شوف انا راه يقرب من ربي يبارك ما شاء الله. شوف تاعنا خير منهم. اما راهمين بجملي كيما اللي ما 23. ايها. هذا ثاني مشتل مع المايز. الخشي صح محمد خلاص روح. هذا ندير لك. بسم الله. وطلع هذا يوسف. ها تعيب هذا الرقيق خلاص. شوفوا ترى واش يقولوا فيه. هذا وقتي ويموت. ايه هذا شوف مرش نصو كل مرش. المساوات. واش سمعت فيه مال حاجة؟ عطاونا 18 و20. ما فيهمش الكره. تلقى كما هذا ب 18 و20 ذكرها. عطاو 18 20. 18 و20. بسم الله. وين؟ وين شفت لي تحوس عليها؟ عدينا عليها. لا لا لا. لا. ايه غير لاكاس. والله تلقاها في النعجه الصدى. اللي ما تلقاهاش. والله ما تلقاها. الدم ذاك. روح تشوفهم خرافات اللي طراش بالك هذوك اللي باهيين. مزيان. مزيان. مدير كاسكت. ترى نسمعوا من عند هذا واش سمعوهم. ارواحها. شفت خرجنا كادر قال لك 18. ايه. السيد من برا راه يسوي. السلام عليكم. واش سمعتوا عليهم؟ 27 و60 الكور كلها. 27 و60. ما شاء الله راني في رحمة ربي شيخ العزوز. والله يا سامي صاحبي السلام عليكم، صباح الخير عليكم l'équipe. واش راه نقول لك السوام هاك تشوفها بيوضي راهو 27 و60 وهذا ساموه لو السوام. راه ترانس نسمع من عند هذاك يصفر هذا. طول جيب الكرامة شعبية. ايه راه تنسمعوا العلوشات هذوك تنسمعوا طاو شي يقول. واش راك الحاج دابا؟ السلام عليكم. واش عطاك فيه مال حاجة؟ طبعا دي خرفات. ها؟ واش ساموا فيهم؟ واش ساموا؟ 45. 45 في زوز. الله يبارك. وهذا واش ساموه فيهم؟ والله ما على بالي. وين راه مولاهم؟ والله ما على بالي. هم خاطئين. اروح حاول قلت لك. موس واش ساموك؟ واش ساموك؟ ايوا ان شاء الله. واش هو؟ لازم الملفي. لا لازم الملفي. هاشي ما مضروبة هاي والله راعي هنا القرحات والله ربي. هاي قرحات والله ربي. هاي قرحات. افرد شوف. هاي قرحات هاي قرحات الحليب. والله ما اضرب معك مضروبة. هاي قرحة وين؟ ضربها بالحجر. عارف انا شريت الباك من عمي. هذا السوق صفار ولا غصفار عيط اي واحد مش احنا خدعه. ها قرحات. ايه صفار. واش سمعت عليهم؟ 5.5 في الزوج. 5.5. ايه صح ربي يبارك. ربي يبارك. روح شوف السلعة. الله يجيب الصوت. والله غصفار العظيم ربي. هذا تاع دون تاع قوة. يا هذه شنو يبقى ربي يجيب الصوت. وعندي دواء حساسية يعني. واش راك؟ الناجة الوالدة الساعة هذه حنا وقاعدين نشوفوا الناس اللي راح ترقد العيد واللي راهي راح تحوس راح تخدم اللحم. اروح تشوف يا يوسف اروح. بسم الله. كاينه تاع المصرانه هنايا. السلام عليكم. ريح بربي ان شاء الله. والله صباح الخير. واش سموكم؟ 150 كل واش سمعت عليهم؟ ما فيهمش انت خلاص. 27. ما فيهمش انت. فيهم 3 نادي. فيها 3 نادي. والحمد لله لا سلم ولا راهم يقطعوا قاطين. امشي مع كاع معايا. ما كانش اسمع روح سقسي ها خويا قول لي سقسي ها خويا سقسي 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 الناس يقول لك يعرف ما يعرفش. confiance مش confiance وزيد وزيد سقسي سقسي بالك راك دايخ بالك راك داير ناس كاع كيف كيف. سقسي خويا يقولوا لك ها بطل والله 15 سنة لا تحركت من عبد الرئيس كانوا كبير. هاي بطل والله النعجه الوالدة. النعجه الوالدة، هذا واحد صاحبنا النابلسي. واش سموك فيهم هذو؟ هاي النعجه الوالدة واش سمو؟ 63 هذا مذكور. 63 عندهم مذكور. وش سمع عليهم هذو؟ 44 20 44 هذو الحمبات هو قد ما يركدوهمش العيد. الاثنين في الجزرة مش هنونة خاطية. هو ضيق من العرايس في الجزر ان شاء الله نلقاها في الجزر نكتب ربنا. الله يبارك. ما تغيرش الحاج. اي سلام عليكم خليك قاعد المرغلي قاعد نروح والله كذا. نعطيك شوية الضوء تاع حبه البركة زينة هذه البول، فطنة تاع البول، سبيق البول، ما تشدش البول، بلاد داخل خارج، وليدات عندك يقولوا البلاد تاع الخلعة، هاي تاع الخلعة لو كل متطورة من ربي غيصحها عليا الخلعة ولا شي. والله يا مسعود اخويا والله عذرنا، لا هنا كاين ندور على الخروف تاع العيد برك، الناس اللي مرقده العيد والناس اللي تخدم اللحم ان شاء الله رمضان. الحلبة البيضاء تقدر خويا صالح العلوش اخويا العزيز راهو بالواطي ب 45، هذا كاين فيهم 20 راس راه يدير 45 ولد خالتي. والبيوضي الصغير راهو يسموا فيه فوق 26 27. لا احنا خلينا نعتمد على الحاضر. الفحل كاين واحد ربي يبارك ما شاء الله خويا عزيز، كاين واحد ما شاء الله فحل ربي يبارك عجل، عطاوه 9. هيا الشبخة، هيا رجال، هيا عمي التليفون، هيا والوزراء، والله حسين هما الولاد. الله ترى شوفوا الكباش هذو. رؤوف هاو شوف بعينك رؤوف. اعطيني واحدة من هذوك. وما شاء الله. وش سموه؟ اثنين. ايه اثنين ربي يبارك. وش سموه؟ الله يربح. تبع الله يربح. الخروف الابيض، الخروف الابيض ولد خالتي قاعد نقول او فوق ال 25، هذا من يسموه فيه العلوش راه فوق ال 45. ها واش سمعت عليهم؟ 27 و50. 27 و50. قاعد نربي، قاعد نربي. يا والله. الذكور كله. اسامة 17 انت فين خروفه؟ انت خروفه تاع 17. ها 17 اللي يهضر لك. هذا هو، هذا هو. والله عرفته، قلت لك عرفته، والله ما شبعش حتى الحليب من عند امه. في عهد الرسول عليه الصلاة والسلام كاين العملية، كاين القرايب، كاين العجب الطب البشري. ايا ندير 20 الشرطة العين كاينه والله ما كانت. واش سامو؟ السحر كاين والله ما كانت. 20. العين حق والسحر حق الرسول عليه الصلاة والسلام. نعطيكم تاكلوا قطرة قطرة 5 دقائق من الزمان. جيب قرعه تكون فارغة كيما هذه، امشي للخلا دوك البلبوله نتاعك الرقيقة. امنوا بربي، امنوا بربي، امنوا بربي، غير تشوف العجب يخرج من الطاق نتاعك وحده البركة. العلامات تاع السحر تعرفوهم ولا والو؟ ربي يبارك. الصمت ودي والفايده. كاين فيكم الراجل اللي يرقد يلقى هذا جنبه ريشر ديما يرقد ينمل عليه، علامة من علامات السحر الاولى. كاين فيكم الراجل اللي يجريك على الوساده نتاعو، يسميوها العلماء ماء الابهار، علامة من علامات السحر الثانية. كان فيكم الرجل ينام منام ينوض الصباح يوقف هذاك المنام. الرقاش. بسم الله. والنقطة الرابعة ركزوا عليها زين زين، عند المراة ولا عند الرجل. كان اللي تتنفخ القبوله هنا، كان اللي يسميها الخلعة، كان اللي يسميها الفجعه، هذيك علامة من علامات السحر. تلقى الراجل يهدر مع مراة مع شهيد يخاف، تلقاه يشري الغلا يبيع بالرخاء، تلقاه ما بين صلاة العصر صلاة المغرب يتقلق ويدير في الدار، تلقاه يحكم الصوارف كي العشيش يروحوا من يدو واش عطاوه؟ تلقى عنده 7 صنايع والرزق من يدو ضايع. امنوا بربي غير نعطيكم زهم من عام صادق على رقبتي. اذا مسالة الشفاء والكمانه على ربي، من غير ربي ما كاين والو. هذا التعيار الاول. ها هذا اللي عطاني 21. لا جا الدرعه ولد خالتي ذاك، وشوف الا لقيتها نشوفها. يا خويا ما حصلش بس عليا. طيب صلي على النبي. ها هو التعيار تاعو الثاني. ها ربي يبارك عندوش هذه. شوف السعر الماكول امام عيني، شوف السعر الماكول فيها. ربي يبارك. هذا احنا نقولوا له مال الاشعار، نعايروا به الانسان اللي تربى سوق العوض، الانسان اللي سامي احكي لي كاف هذا الرحمة على الوالدين. الطبيب قرا على السحر ولا ما قراش؟ لا جا الواد. واش ساموك ولد خالتي؟ واش ساموك؟ واش عطاو 12 تاومينا. الله يبارك. نعجة الواد عطاو 12. 5 دقائق تمشي واش سامو يوسف؟ تبيعوا تبيعوا. تدي عنه شات عليا زينين حميده وحميده. مليح ولا والو؟ مليح الدواء. لا راك شاري ولا شاري. برك انا ما يحرم الحرام قد اعطيها زين. يقول لك اسمع امين. هذا وين سمت زوز والدين ومتومين عطاوه 12. لا جا الوالدة. واش سموك ولد خالتي؟ واش سمعت عليهم ولد خالتي؟ واش سمعت عليهم؟ اللي عنده شقيقه عجب عجبي اللي ودي يبقى ماشي الفترة الثانية قدا 25 ونص كل كرة. ولا الماكلة نتاعو المراة اللي تكون حامل ما تاكلش، معناها كي يكون عندها سحر ولا ميكروب هذه الشرطة يشدني تعتبر. يصفى شو ربي يبارك شو في الكبش هذا الله يبارك. ها ماهوش كبش. شنو مكرتح برك؟ والله مكرتح برك. ماهوش كبش يا صاحبي. زينين ليه سمين ماهوش تاع نعجة ماهوش تاع. هذا هو اللي يجريو عنده خوتك ويشريوه بسبعة. هذا في العيد بسبعة. شوف الدرع هذا. وين واش تسوي ذاك؟ واش قال لك؟ 23 كل ستة. تفضل. ستة برك صغار. ستة معناها صغيرة. القارح هي كبيرة. ربي يجيب الصبر. بسم الله ما تتحركش لينا. ما تتحركش لينا. دور ريحون ها. بسم الله سامحني. اليوم شفت المال مهيز. وهذا واش سموه؟ هذا واش سموه فيه؟ هذا باين يا يوسف باين. وين عندك؟ وين عندك؟ لو تحك تلعب روسك. شوف يا يوسف live فيه. ايه او live ايه. هذا كيما حاطو ستيك ديالك. ايه راس كيفو بعدين. ربي يجيب السوق وتحط. اروح تشوف. وانا كان نبيع. انا خدمت الجبال ما عنديش والله. السلام عليكم. واش سامو فيه هذا؟ 10 مليون. 10. الله يبارك. واش فمو؟ صغير فمو صغير. الصالة تاع الرجالة. لا لا استنى. ديس. الله يبارك فيك. الله ربي يبارك. نروح مع شيخ خليديه. ها؟ نروح مع شيخ خليديه، مع الشيخ. ربي يجيب السوق يا بابا. ربي يبارك خيطار يا يوسف. ربي يبارك خيطار. فهمت انا نهار الاول شريها ب 18 ولا ما فهمت. الله ربي يبارك خيطار. نبيل خويا العلوش راهو فوق ال 45، السوام تاعو راهو فوق ال 45، الناس يتسوم بال 45 وروح. نبيل اخويا الكبش الثاني خويا العزيز هذا وكنا نشوفوا فيه واحد عطاوه 8 وواحد الفوق ربي يبارك ما شاء الله جل عطاوه 9، وهذا اللي هنا اللي كنا نشوفوا فيه درك راهو زداس عطاوه 10. هذا مش المال المعيز بعد. ها؟ ايه معزيز. قد قول والله. اروح هكا وربي يبارك. دبابة هذه ربي يبارك. السلام عليكم. ربي عليك 12 ونص. اش قال له؟ هو يصوم 12 ونص. ياكل منه الماء، ياكل منه البريجات، ياكل منه الدجاج، تاكل شوية تاي وكيديا نبيل هاو اسمع بودنك. السلام عليكم. واش ساموه هنا؟ عطاو 42 قدا فيهم كور وكل كور وكل كورة كل كور. قدا كاين؟ كاين 14. كاين 14. نبيل يظهر لي بالك شافت عينك. ها عطاوه 42. ها شوف فرق قدام. نشوف الصوت زيدي. 100 120. منبها يظهر لي كل دار راح يقول كل منبها. يعني ناشئ راني بيه من الولاية ربي ان شاء الله. خلاص عم ياخذ بزاف بزاف سيدي. لا لا شريت يضربكم. ما شفت والله صحيح عبد صحيح. ها اهلا بهم اهلا بهم اهلا بهم. 34 نقولوا مثلا.